اول حاجه، donc هذا deuxième exercice في ال robot charpente métallique، étude structure en acier. Donc اول حاجه السي رشيد، تندخلوا ال fichier، nouveau، يعني fichier، nouveau projet. تيخرج ليا l'interface، هو هذا، يعني propriétés ديال ال projet. تندخلوا ال projet، ال maître d'œuvre، maître d'ouvrage، bureau d'études، bureau de contrôle، et cetera. بحال هكا هادشي تيخرج لنا في la note de calcul par la suite. من بعد تندخلوا l'outil، préférences d'attache، تنقادو les unités، يعني les dimensions، les forces تنحاول نقادها بالكيلوغرام. هنايا بالنيوتن، تنقادو بالنيوتن على الكيلوغرام على ال mètre carré. هنا قلنا النيوتن على ال millimètre carré، حيت le logiciel تيعرف نيوتن ال millimètre carré، وفي الواقع تلقاو الميجا باسكال. تنقادو les normes de conception، تنقادو كذلك les charges. هادشي شفناه في الفيديو الاول، d'accord؟ غادي OK، ملي غنوصلوا للمرحلة ديال la charge وال calcul غيكون عندنا اجباري لينا نحترموا هاد les normes اللي كاينين هنايا. Donc من بعد غندخلوا les lignes de construction. بالنسبة ل X عندي هنايا zéro، ها هي zéro، ajouter. L'axe الثاني كاين 6 مترو، ajouter. L'axe اللي تابعو 6 مترو، l'axe اللي تابعو 6 مترو، l'axe اللي تابعو 6 متر، هي 24 مترو. كنديرو AP 1 2 3 ولا ABC، ما كاين مشكل. في ال Z هنايا تندير zéro، l'axe الاول هنايا نقول له هنايا 6، و l'axe الثاني نقول له 2 مترو، بحال ال faîtage، داك ال faîtage الفوقاني راه هو هذا. Donc هنا تنقول له valeur. علاش valeur؟ Z positif تنعطيوه valeur، تيكون بحال هكا comme altitude. هنا appliquer، هنا تيخرجوا ليا ال maillage ولا ligne de construction. باش ن afficher شي en 3D، تن cliquer على la maison لي هنايا بحال هكا، تبان لك بحال هكا. من بعد هنا ترجع ل vue en avant، تنمشيو les nœuds. قبيلة دخلنا les nœuds من هنايا من la barre، دابا ندخل من les nœuds من la structure، nœud بحال هكا. دابا هنا تنحط تن définir البلايص ديال les nœuds. ديال ال nœud الاولى هي هذه، ال nœud الثانية هي هذه، الثالثة هي هذه، الرابعة هي هذه، الخامسة هي هذه، السادسة هذه، السابعة هي هذه. باش ن afficher يخرجوا لي les nœuds، تن clique على N اللي تحت l'origine هنا، numéro de nœud بحال هكا. من بعد هنا تمشي لل profil de barre. نقدر ن créer من هنا، نقدر ن créer. ها زيد خصنا واحد nœud اخرى في خطوط l'axe. هنا في هاد البلاصه، برافو عليك. ما عندي ما يتسالك. شباب، اللي قلتي لي هذه عرفتك متبع، فهمتاني؟ شي اللي قلتي لي جبتي لي هذه، صافي عرفتك متبع. لا، دابا انا تاكدت بانك انت متبع معايا ومراد البال وغادي معايا، هو هذاك، فهمتيني؟ لا لا، مزيانه. لا، انت ضروري كتخصي واحد le nœud هنايا، فهمتي؟ انت انا غادي وتنحاول باش دابا ديك l'enregistrement ما تجيش طويلة بزاف، باش تكون متبع ما تملش، فهمتيني؟ باش دغيا تصايب. المهم مزيان هاد الملاحظة اللي قلت. Donc هنا تنجي تنديرو structure، تنديرو هنايا caractéristiques، profil de barre. هنا تنحاولوا، déjà عندي مكريين هما، ن supprimer هم ونعاودهم، وتندير الطاق بحال هكا، تن enregistrer تن acier. هنايا تناخذ ال E 24، هنايا تنقول لي profil، تنقول لي مثلا IPE 300، IPE هنايا IPE 300، تنجي نقول له 300 هنايا، طاق بحال هكا، تنشد اللون ديالها مثلا بحال هكا، enregistrer. غندوز ندير ال IPE ديال 330 مثلا بحال هكا، نبدل لها اللون ديالها مثلا، ندير ajouter. دابا هما عندو deux profils. Par la suite نقدر نزيد شي profil واحد اخر غير pour changer. مثلا par la suite نقول لك مثلا قالوا لي بدل هذه، اجي نبدلوها بشي profil واحد، قال لي IPE مثلا ديال 400 400 ولا ال HOA، قال لك اجي بدل لنا، نبدلو ديال ال HOA مثلا. تنجي هنايا، انا غنزيد، هي راه ما كاينش في ال sujet، mais غادي نزيدها comme quoi pour changer مثلا واحد ال profil ال HOA مثلا، HOA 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 HOA، كاين ال HOA، هاي ال HOA مثلا. قال لي ال HOA ديال 200 مثلا، ديال 200. Donc ندير لها اللون واحد اخر مثلا يكون différent، مثلا بحال هكا marron. OK، donc دابا اللي نخدم بها 300 و 300 330. من بعد غنقول ليا نقول changer ليا les poteaux en HOA 200. Donc نجي pour l'insertion ديال les profils، تنجي هنايا barre ولا تندير هنايا structure، ها هي barre، même chose. تنجي هنايا بالنسبة لهذوك اللي واقفين غنديرو ال IPE 330 330. غتكون عندي ال barre الاولى هي هذه، ال barre الثانية هي هذه، ال barre الثالثة هي هذه. نمشي بان ليا داكشي تنكليكي هنايا في الكروكي بحال هكا، ولا تندير هنا affichage، تندير attribut barre، وندير هنا كروكي وندير OK appliquer، la même chose. من بعد غادي insérer les IPE 300 300، غيجيو بحال هكا، شاده هنايا، شاده هنايا، وشاده هنايا، وشاده هنا، وشاده هنايا. هذا portique ديال deux portes، شايف بحال deux portes. هنايا باش نخرجوا les couleurs تنديرو affichage، تنديرو attribut، تنجي هنايا les barres، تندير هاد اللعيبة هادي، نكليكي على légende par couleur، appliquer، c'est bon، هيا خرجت ليا. باش نافيشي كلشي en 3D تنجي بحال هكا، باش هنايا نشوف l'étude ديالي واش هي هذيك، analyse، vérifier structure. ما عندي pas des appuis، شتيها. باش ajouter les appuis تنجي هنايا ندير non. باش les appuis تنجي هنايا عندي الرقم 1 ورقم 8 والرقم 7. تنجي هنايا سميتو l'appui encastrement، تنقول ليه 1 espace 8 espace 7 espace مثلا. تقول لي encastrement انت هي ال sommet là toujours، ni rotation ni déplacement. نقول لي ajouter، هما تزادوا عندي les appuis. نرجع نفيريفي structure، analyse، نلقى بانه راه مزيانه، ما كاينش grand مشكل، c'est bon. جاو قالوا لي انه هاد les poteaux بغاهم بال HOA. اش غنجي ندير؟ ما غنخسر والو، ما نعاودش ال projet. غادي نجي غنسيليكسيوني، نقدر نسيليكسيونيهم كاملين، نقدر نسيليكسيوني بوحده بوحده. ال projet الاول بينت لك، درت لك بوحده بوحده. في هذا ال projet غنبدا ندير نسيليكسيوني en masse، غنسيليكسيوني كاملين، وغنجي هنا نديرو ال IPE، ونقول لي ال HOA ديال 200، صافي هي خرجت، OK. ها خرجوا لي، صافي c'est. بغيتي ال HOA، ها هي ال HOA. جاو قالوا لي هاد ال HOA بغينا ندوروها rotation، غتكليكي عليها وتمشي للكاما، تمشي للكاما هي la rotation، قلب عليها فين كاين gamma، gamma ها هي غاما. نجي هنايا كليكي في هاد plus وندير الكاما، نقول لي مثلا بغيتها ب 45 مثلا، غتضرب بواحد 45، شتيها دارت بواحد 45 بحال هكا، وردها كيما كانت، وهي امور غادا مزيان، صافي فهمة صافي. من بعد analyse، vérifier structure، ها هي tout va bien، فهمتيني؟ صافي ها هو السالة هذا. انا اللي نتسالك السي رشيد هو الليلة قبل 12 الليل صور لي هاد l'exercice الاول، l'exercice الثاني، صيفطهم ليا pour la vérification، pour l'organisation معاك deuxième séance. ان شاء الله. صافي باش نورغانيزي معاك deuxième séance، وانت تقرا هادشي على خاطرك وتصايب داكشي على خاطرك وتفهم على خاطرك، فهمتي؟ صافي السي رشيد، يلا انا ندير لك انا enregistrement صغير هادي.